يا مساء الفل. النهارده جينا مع بعضينا عشان نقدم فيديو جديد هنعمل طريقة الليفت مع بعضينا. احنا النهارده جبنا 3 كيلو من الليفت، هنخلله ازاي هوريكم ازاي يتخلل. اول حاجة هروح انضفه وارجع لكم تاني هوريكم ازاي نخلي الليفت مع بعض. بصوا هنا يا جماعة، بعد ما خلصنا الليفت غسلناه كله هنقطعه هنوريهولكم معاكم. طبعا انتوا عارفين ان احنا في موسم الليفت طبعا، فلازم هقطعه وهوريكم نقطعه ازاي وهنعمله مع بعض. وهنا يا جماعة بعد ما غسلنا الليفت هنقطعه مع بعض. ودي قطعت، في ناس بتسميها قطعت شيبسي، في ناس بتسميها قطعت لف. دي هتلاقيها في اي محل ادوات منزلية، موجودة مش غالية اوي، في منها ب15، في منها ب20. هي مش غالية اوي، بس احنا هنقطع بيها دلوقتي زي ما انتوا شايفين كده. هنقطعها كله احجام، في ناس عايزة حجم كبير، في ناس عايزة حجم صغير، براحتكم خالص. الحجم اللي يعجبكم والحجم اللي تاكلوه انتوا براحتكم. بصوا هنا يا جماعة، بعد ما خلصت تقطيع انا قطعته على 2، هنا تقطيع صغير وهنا تقطيع كبير، عشان مش هينفع اقطعه كله نفس التقطيع، عشان دول هقطعهم الاول ناكلهم، ودول شويه كده عشان دول ما يستويش بسرعه زي الصغير، عشان احنا مش هناكلهم على طول. وهنا هنحط ملح. اول حاجه هنحط ملح. في ناس يا جماعه تلاقينه باليوم والاتنين تقولك عشان الملح يدوب فيه، لا هنا يا جماعه انا هحط في عليه كل واحد معلقتين ملح عشان ينزل الميه اللي فيه، وهسيبه 10 دقايق. وبعد ال10 دقايق هينزل ميه، وبعد كده هغسله وهخليه معاك على طول. بصوا كده يا جماعة، بعد ما حطينا الملح وسيبناه 10 دقايق نزل المية كلها بتاعته زي ما انتوا شايفين كده. المية كلها عمالة تنزل منه في 10 دقايق. وهنا برضه اوريكم المية بتاعته كلها نزلت. بس مش طبعا الحكاية مش مستاهلة ان نقعد يومين 3 ولازم كل يوم نقعد نغير له في المية. وفي ناس تسيبه 3 ايام 4 كل يوم تغير له في المية عشان يقولك ريحته والزفارة وبينزل ميه منه. لا بالعكس، كل ما تسيبيه يقعد يومين 3 بيدبل اكتر. لما بيدبل اكتر تيجي تحطيه مع لما يجي يستوي القرمشه بتاعته ما بتبقاش حلوه، بيبقى اللفت طري معاكي، ما بيبقاش حلو. بس كده لما نسيبه 10 دقايق وهنغسله ونخلله على طول. وبعد كده هنجيب له ملح، والسر الوحيد في القرمشه طبعا هو السكر. ده طبعا حاجه معروفه، تحطيها في اي حاجه، في الخيار المخلل، في الجزر، في اللفت، في كله. طبعا معلقه واحده بتخليه يقرمش لحد اخر واحده فيه. هروح اغسله وهنرجع مع بعض نجيب الملح والسكر ونخلله مع بعض. وهنا يا جماعه بعد ما رجعت لكم تاني بعد ما غسلت اللفت اهو، زي ما انتم شايفين جبنا ميه مع كل كيلو لفت معلقه ملح كبيره. ادي 1 2 3. طبعا انا مبحطش غير ملح بس، عشان ما بحطش شطه عشان عندي اطفال وكده، فاللي عايز يحط شطه برضو براحته، دي حاجه ترجع له. بس انا عامله تاني مخلل جنبيهم، عامله ليمون وعامله فلفل، اللي عاوز شطه طبعا يزود. والمكون الوحيد هي اللي معلقه السكر. معلقه السكر دي اهم حاجه، هي اللي هتخلي سر القرمشه وتخليه يقرمش لحد اخر واحده، والمخلل ما يطرش منك. هنقلب. كمان هنجيب معانا شويه خل، 3 معالق خل مش كتير.
بس كده يا جماعه. عشان برضو الخل انا مش هكتر، عشان الخل بيساعد على الحاجه ان تستوي بسرعه. هدوب كده معاكم. وهجيب برطمانات وهعبي معاكم المخلل زي ما انتوا شايفين كده. وهنا طبعا يا جماعه رجعت لكم بعد ما عبيت البرطمانات، بس انا قطعت في بنجر بس نسيت اصور حته البنجر. تقطعي بنجر وتحطي برضو معاه. ده كده شكله بعد ما اتعمل. بس اهم حاجه يا جماعه لازم تغطي الميه لحد الاخر عشان ما تبوظلكيش اللفت من فوق وتلاقي الباقي كله. برضو اهم حاجه برضو لازم تغطي اللفت كويس عشان ما يدخلوش اي هوا، عشان لو دخل اي هوا هتلاقي اللفت كله باظ منك زي ما انتوا شايفين كده. ده شكل برطمان اللفت. حطيت الكبير من تحت وحطيت الصغير من فوق زي ما انتوا شايفين كده. انا حطيت الكبير كله من تحت عشان طبعا الكبير بيستحمل بس الصغير مش هيستحمل. الصغير بسرعه هتلاقيه. وزي ما قلت لكم يا جماعه لازم نغطي الميه، لازم نغطيه ميه كله لحد فوق. هوريهولكوا برضو بعد 3 ايام شكله بيعمل ازاي. ده كده شكل يا جماعه بعد 3 ايام. والبنجر خلاه احمر قوي زي ما انتوا شايفين. هو احمر قوي في الشاشه بس الحقيقه مش احمر قوي، لونه داخل على موف شويه. ويا جماعه كنت كمان برضو مخلله فلفل، مخلله برضو فلفل مخلل. كنت برضو مخلله معاكم، كنت برضو مخلله ليمون. ده بقاله شهرين واكتر الليمون ده. هو برضو خلل معاكم وانزل لكم نفس الطريقه. ده برضو شكل الليمون اللي انا مخللاه. على فكره برضو الطريقه تعجبكم قوي زي ما انتوا شايفين كده. بصراحه الليمون المخلل مخلله بقالي شهرين، هو تحفه بجد. طبعا يا جماعه ده المنظر الاخير بعد ما انتوا شفتوه كده وخللنا معاكم. ده المخلل بعد ما بقى 3 ايام. وده قبل كده برضو كنت مخللاه وهبقى اخلل معاكم تاني وانزل لكم فيديو تاني جديد. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير عشان قناتي تكبر بيكم. يا رب المخلل يكون عجبكم. لو ليكوا اي تفسير واي تعليق برضو انا معاكم. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس وتفعيل الكل عشان ينزل لكم كل جديد. سلام.